السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نعملوا تتمة ولا لا بارتي الثانية ديال لا فاكتور. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي ديفيرون تيب دو فاكتور، يعني انواع ديال لي فاكتور. من بعد ما شفنا بطبيعة الحال شنو هي لا فاكتور، عرفنا بان واحد لو دوكيمون، عرفنا فين كيتستعمل، شفنا بطبيعة الحال لو رول ديالها علاش كنستعملو، وشفنا بطبيعة الحال واحد الغولفي اي لو كومبوزيسيون ديالها، يعني داك لا فاكتور مناش كتكون. اليوم لي ديفيرون تيب دو فاكتور، يعني غادي نشوفوا الانواع ديال لي فاكتور اللي عندنا اللي كنتعاملوا بهم سواء كوميرس ناسيونال سواء كوميرس انترناسيونال. بون على بركة الله عندنا البروميي تيب ديال لا فاكتور واللي معروف واللي كيتعاملوا به اغلبيه الناس وهي معروفه بزاف، هي لا فاكتور دوا. لا فاكتور دوا بالاخر ديالنا هي الفاكتور اللي كنتعاملوا بها عادي، يعني شريت السلعه كيعطيني داك اللي شريت من عنده الفاكتوره باش كنشوف الحساب وكنخلصو. هذه هي لا فاكتور دوا. ولكن نقراو نشوفوا كيفاش كيقول لنا في لا ديفينيسيون ديالها. il est établi par le fournisseur، يعني السيد اللي كتشري من عنده بطبيعة الحال السلعة ديالك لا مارشانديز، par le fournisseur et envoyé au client pour paiement de sa commande. يعني انا كفورنيسور شرا من عندي واحد الاخر كليان كنعطيه لا فاكتور، داك لا فاكتور اون ابل لا فاكتور دوا. هادي اول تيب دو فاكتور، يعني لا فاكتور دوا مهمه بزاف، هي اللي كطيح اغلبيه في لي زيكزامان وهي اللي معروفه اصلا. pour paiement de sa commande elle est généralement établie en double exemplaire. طبيعة الحال كما ذكرنا في لا فاكتور في الدرس الاول لا ديفينيسيون، لا فاكتور دائما كتكون على دوبل اكزومبلير، تقدر تفوت تقدر توصل حتى ل 10 مثلا، يعني على حسب كتكون مثلا وحده الاصليه وكيتبعوها مثلا بزاف ديال لي كوبي في بدي كولور اخرين، يعني مثلا خضار صفار غوز، داك لي كولور هادوك كل وحده عندها المعنى. وداك لي فاكتور اللي كيجيو كوبي، يعني مثلا انت بغيتي ما وصلتكش لا مارشونديز هذيك بغيتي تردها، هنايا فين غادي تدخل لا فاكتور الثانيه واللي غادي نقراوها. بون نشوفوا بعدا لا فاكتور دوا ديالنا، نعطيوها واحد لا ريزومي. لا فاكتور دوا هي الفاكتور اللي كنتعاملوا بها كاملين. لا فاكتور دوا ايطابلي بار لو فورنيسور، كتيطابل لنا بداك السيد، كيعطيها لنا عفوا داك السيد اللي كنشريو من عنده السلعه لا مارشونديز، كيعطيها لا كليونتيل. مثلا حنا لا كليونتيل بوركوا كيعطينا هاد لا فاكتور اوريجينال، كيعطينا باش نخلصوا لا كوموند ديالنا اللي شرينا. لا فاكتور دوا كاينه كتكون جوج الانواع، ماشي جوج الانواع، يعني دو زيكزومبلير، يعني الاصليه كيعطيها لو كليون اي لا فوتوكوبي كتبقى عند لا فورنيسور. سي بون، هادي فيما يخص لا فاكتور دوا. كتجينا لا فاكتور افوار، يعني ما كاينش شي فرق بزاف ما بين لا فاكتور افوار و لا فاكتور دوا، مي كاين واحد النقط كيختلفوا فيهم. لا فاكتور افوار il est délivré contre tout partie de la marchandise, soit refusé et soit retourné par l'acheteur. يعني انا اوطون كفورنيسور عطيت لا فاكتور للكليون ديالي، سي حنا مزيانين، ولكن داك الكليون لقى داك المارشونديز ماشي هي اللي بغا وغادي يرجعها لي، رفضها يرجعها لي. بون شنو غيدير هنايا؟ بطبيعه الحال خصو يرجع لي واحد لا فاكتور. واش غيرجع لي لا ميم فاكتور؟ نو، غيرجع لي لا فاكتور افوار. الفرق ما بين افوار و دوا والو، كاين الفرق غير في الكلمه، كنحيدو افوار وكنردو دوا، يعني راه لا ميم كونتيتي اللي غادي نرجع بطبيعه الحال، لو ميم بري، نفس الغميز نفس الغابين نفس ليسكونت نفس كلشي. الفرق ما بين دوا اي افوار، يعني تيوريكمون بطبيعه الحال الفرق ما بيناتها هو اننا كنحيدو دوا وكنردو افوار. مي شنو الفرق بيناتهم؟ la facture doit être envoyée au fournisseur par le client et la facture avoir العكس، الكليان كيرجعها للفورنيسور. علاش؟ لانه ريفيزالو داك لا مارشونديز. سي بون، حنا عرفنا دابا الفرق ما بين افوار و دوا، مي افوار باقي فيها شي حوايج خصنا نعرفوهم. اي لي سو فون دان بابي دين كولور ديفيرون، هي اللي قلت لكم كيكونوا 7 8. مثلا اللي شرا شي واحد منكم مثلا من لي سيت مثلا جوميا شين اليكسبريس، بعض المرات كتوصلكم واحد لا فاكتور، داك لا فاكتور الا حيدتيها كتلقى من تحتها واحد 7 د الوراق ولا 8 كتلقاهم بزاف د لي كولور. هنايا كيمكن لك بانك ترجع السلعه بداك لا فاكتور افوار souvent d'un papier d'une couleur différente de celle de la facture ordinaire. يعني الورقه الاولى كتكون بيضاء والاخرين كيكونوا مختلفين في اللون، ولكن راها لا ميم. اي لو مو دوا اي remplacé par le mot avoir. الكلمه كما قلت لكم دوا كتغومبلاص لنا بافوار. لحد الان سي بون مزيان، يعني افوار و دوا كتمشي من الفورنيسور للكليون، افوار العكس، يعني احنا تقدر تخرج الثمن ديالك غير من هاد الفكره ديال افوار و دوا. مي نزيدو نتعمقوا شويه في افوار لابيل ايغالمون فاكتور دو روندي. تقدر طيح لكم فاكتور دو روندي في، يعني عرفها لي في لي زيكزامان وتحير شنو هي الفاكتور دو روندي، ما عمري ما قريتها. لا فاكتور دو روندي هي لا فاكتور افوار. فإلا طاحت لنا لا فاكتور دو روندي كوم ديفينيسيون، سي لا فاكتور avoir.
elle est délivrée contre toute partie de la marchandise refusée ou retournée par l'acheteur. احنا عرفنا بان لا فاكتور غوندي هي لا فاكتور افوار. علاش؟ لان هذه غوندي كتسمى رجع، ورجع يعني رجعت لا مارشانديز من بعد ما رفدتها. Notre définition, c'est un récit de marchandises qui fait connaître la somme dont l'acheteur est crédité. يعني كتبين فين داك l'acheteur crédité لنا. S'il a été accordé un escompte primitivement, il faut après avoir totalisé la facture d'avoir. يعني بطبيعة الحال إلا كان واحد l'escompte راه كيتحسب حتى هو وكيرجع محسوب، ماشي كنحط له تما l'escompte ما كنرجعلوش التوتال، هو هذاك التوتال كيرجع لنفسه. La facture d'avoir calcule l'escompte sur le total et le retranché كيرجع لنفسه بعد ما كنكالكوليو داك l'escompte اللي درنا. Lorsqu'on notifie un client une remise ولا واحد الغابي، بعض المرات كنرجعو بعض المرات رجع لي السلعه لا فاكتور وغنرجع له لا فاكتور، غادي نعتذر منه عن طريق واحد الغوميز ولا واحد الغابي. داك الغوميز ولا الغابي اللي كنصيفط له داك باش كنعلمو كتسمى لا نوت دو كريدي. هادي نزيدوها في راسنا تقدر طيح. Lorsqu'on notifie un client une remise ou un rabais, on l'appelle alors note de crédit. C'est bon. لحد الان شنو عرفنا لا فاكتور دوا كتصيفط من فورنيسور للكليون، عرفنا لا فاكتور افوار العكس، وعرفنا النوت دو كريدي هي اللي الفورنيسور كيعطي واحد الغوميز للغابي كي نوتيفي بها داك الكليون كنسميوها اون نوت دو كريدي. عندنا واحد لا نوطا بيني كتقول لنا بان توت سي فاكتور اون لا ميم بريزونطاسيون، نفس الشكل، راه ما كيتبدلوش لي فاكتور، كتبدلو غير السميه والداخل يعني المعنى. Changement de dénomination à titre d'exemple, au lieu de la facture avoir on aura facture doit. يعني ما بين من الفرق ما بيناتهم زعما تيوريكمون هو ان كنبدلو ادواء بافوار صافي، ولكن الا جيتي تشوف المعنى راه مبدل شكلا ديال ستركتور عفوا د لا فاكتور ما كتبدلش. هذا هو المعنى اللي بغينا نوصلو. عندنا troisièmement la facture pro forma. La facture pro forma يعني بعد ما شفنا doit avoir note à crédit نشوفوا la facture pro forma. كيقولوا لنا بان la facture pro forma est à établir avant ردوا معايا البال avant la vente afin de faire connaître à l'acheteur le montant approximatif de la commande qu'elle désire passer. La facture pro forma ما كتدار قبل البيع، يعني باش كيشوف داك لاشتور شنو هو المونطون اللي غادي يخلص، يعني اللي غادي يعجبو يخلص، اللي غادي يرضى عليه باش يخلصو. اما لا فاكتور ديال الاخر حتى كيتباع وتشرا وكنسينيو الفاكتوره سي بون. لا فاكتور برو فورما كتعملنا افون لا فونت افان من بعد طبيعه الحال داك لاشتور ما كيشوف لنا المونطون اللي غادي يخلص كنتفقوا عليه. سي فاكتور ايطابلي بور لا فورم على حساب الشكل. Ces factures établies pour la forme. Préfigurons les factures définitives. يعني هاد لا فاكتور برو فورما اللي كتدار قبل البيع راه هي كتمهد لنا باش كنوجدوا لا فاكتور الاخريه. كنديروا لا فاكتور كنشوفوا المونطون سي بون وافق، يعني ندوزوا لا فاكتور الاخريه. Elles sont généralement utilisées à l'appui d'une demande administrative de financement d'une opération d'importation. يعني مثلا الاغلبيه فيهم كيتستعملوا في الخارج، ماشي في الخارج يعني دي زون انترناسيونال اون كوميرس انترناسيونال، يعني كيتستعملوا مثلا في بعض الطلبات الاداريه مثلا لي فينونسمون يعني التموين، لي زوبيراسيون دامبورطاسيون يعني العمليات باش كيردوا كيسردوا عفوا ماشي كيسردوا لي مارشانديز. توت سولا كيتستعملنا في لو كوميرس انترناسيونال. يعني لا فاكتور برو فورما غتفهمكم بزاف بالنسبه للناس اللي دوزيام اني اللي غادي يقرا الكوميرس انترناسيونال. كاتريامون عندنا لو ريلفي دو فاكتور. كنعرفوا le relevé de facture يعني معروف relevé de facture c'est un état récapitulatif adressé à client et rappelant la date et le montant des factures adressées pendant une période déterminée. غالبا كيكون موا. نشرحوها le relevé de facture مشيتي مثلا لابونك ديالك طلبتي لهم الريلفي ديال الفاكتور سي بون. الريلفي الفاكتور ملي كطلبوا لهم شنو كيكون فيه؟ كيكون مثلا فيه لي زوبيراسيون اللي دوزتي في داك الشهر، فيه مثلا لي فاكتور اللي خلصتي، فيه مثلا لي مونطون اللي درتي لي فيرمون لي فيرسمون وما الى ذلك. يعني الريلفي فاكتور غالبا كيجي من كيكون كيتعامل ما بين لي بنك والكليون، كيشمل لنا
غالبا كاكزومبل كيشملنا لي زوبيراسيون، كيشملنا لي مونطون اللي دوزتي، كيشملنا اوسي لي فاكتور اللي خلصتي. يعني كيجمع داكشي كامل في واحد الورقه كنسميوها رولفي دو فاكتور، ايتا ريكوبيتاتيف، يعني واحد البيان موجز. adressé à client et rappeler la date كيبين لنا la date et le montant des factures كيما قلت لكم كيجمع لنا la date ديال كل فاكتوره اللي خلصتي ولا اللي دوزتي ولا كل اوبيراسيون وما الى ذلك. غالبا كيكون كيجمع لنا داك لي زوبيراسيون ديال الشهر، جينيرالمون شهر، افيك لو مونطون توتال كيكون فيه لو مونطون توتال اللي بقى الكريديت في الاخر، كريديتور توتال دو لا سوم ديو بور لا ديت بيريود، يعني على حسب داك الفتره ديال الشهر. ماشي غادي انت كطلب الغولفي ديال داك الشهر جوج هما داخلين لك حتى واحد مثلا واحد السيمانه من شهر 3، نو سي بون كيكون محدود. après la déduction des avoirs c'est non existants, on l'appelle aussi le relevé de compte. يعني إلا جاتكم relevé de compte راه هي le relevé de facture، يعني الأسماء كيختلفوا. يعني دابا عرفنا le relevé de compte بأنه le relevé de facture. La même définition, c'est un état répétitif adressé à un client et rappeler la date et le montant des factures adressées pendant une période déterminée. حبسوا غير عندنا حنا عندنا النقيطة ديالنا، شفنا la facture pro forma. la facture pro forma اللي قلنا كيتعاملوا بها في الكوميرس انترناسيونال، يمكن يكون كتعامل على شكل بعض مثلا التموين، الفينونسمون، على شكل دي زوبيراسيون دانفستيسمون ولا دي زوبيراسيون ديال الاستيراد دامبورطاسيون، بعض الطلبات الاداريه وما الى ذلك. شفنا اوسي لا فاكتور دوا اي لا فاكتور افوار، وقلنا بان لا فاكتور دوا كيعطيها لك الفورنيسور بعد ما كتشري من عنده لا مارشانديز، اي لا فاكتور افوار هي اللي كي يردها لك الكليون بعد ما كي يغفيزي داك لا مارشانديز. اي اوسي شفنا لو نوت اكريدي اللي هي داك لا نوت اللي كيصيفط لك الفورنيسور ملي كيبغي يدير لك واحد الغوميز ولا واحد الغابي. سي بون لي تيب دو فاكتور كانوا هما هادو. الدرس ديالنا كان بسيط يعني على انواع ديال لي فاكتور. كنكونوا دابا عملنا تتمه ديال لا فاكتور ديالنا في الدوكيمون كوميرسيو. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. نتمنى نكون وصلت لكم الدرس ديال لي فاكتور يعني بابسط طريقه، وما نخليش شي حاجه اللي هي مشكوك فيها. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.